Bonjour les économistes, bienvenue sur l'économie au lycée. Alors je vous retrouve pour une nouvelle vidéo qui porte sur les agrégats de la comptabilité nationale. هذا واحد الدرس اللي مهم في البروغرام ديال l'économie générale ديال deuxième année سواء بالنسبة للناس ديال sciences éco ولا الناس ديال gestion comptable. C'est une leçon qui est importante oui. ولكن راه ماشي شي درس اللي صعيب بزاف وهاد التضخيم وكلشي كيقول لي زاغريغا هاد لي زاغريغا خاصهم ثلاثه د الحاجات. خاصهم لا كونسونطراسيون باش تفهم منين غادي تكونسونطرا غادي تفهم هاد لي زاغريغا وتفهم كل واحد شنو معناهم وهذيك لا فورمول ديالهم منين جات غيسهل عليك انك تحفظهم. منين تحفظهم صافي ديك الساعه كتقدر دير لي كالكول. داكوغ كدير لي كالكول خاصك ليطاب الثالثه دير بزاف ديال لي زيكزارسيس. غير كتبدا تخدم لي زيكزارسيس خدمو غير لي زيكزارسيس ديال لي ناسيونال. ناسيونال الاول الثاني الثالث صافي كتحس بان داكشي ولا بالنسبه لك عادي وبانه بدا كيتعاود. داكوغ دونك في هاد لا فيديو حاولت فريمون نلخص لكم هذاك الشيء اللي اساسي ومهم في لي زاغريغا لي برينسيبال اغريغا ولي برينسيبال فورمول ديالهم. وفي اون اوتر فيديو ان شاء الله نخدموا لي زيكزارسيس وغيكون معاهم لي كالكول اي لي ليكتور. الوغ نبداو. Les agrégats كاينين أربعة الأنواع. Les agrégats de production, les agrégats de revenus, les agrégats de dépenses et les agrégats d'épargne. حنا غنشوفوهم بالترتيب. Pour les agrégats de production كاين principalement le PIB. Alors le PIB, il mesure le produit intérieur brut, mesure la production d'une économie et peut être calculé selon trois optiques. خصنا نعرفو مثلا في المغرب شحال صنعنا في واحد العام. ملي كنقولوا شحال صنعنا يعني كاع لي زونتربريز وكاع لي زاجون ايكونوميك اللي كيعطيونا لا برودكسيون خصنا نديرو التوتال نعرفوا شحال صنعوا. داكوغ الوغ كاين 3 فاصون ولا 3 اوبتيك باش نحسبوا لو بي بي. ملي كنقولوا صنعنا لا برودكسيون اش كدير لونتربريز كدير لا برودكسيون كتبيعها كتاخد دوك لي بينيفيس ديال لي فونت كتنقص منهم لا كونسوماسيون انترميديير وكتخرج لها لا فالور اجوتي. هادشي راه شفتوه من البروميير اني. دونك انطلاقا من هاد ليدي هادي لو بي بي كيساوي لا سوم دي فالور اجوتي جميع انواع لي فالور اجوتي كنجمعوهم كنزيدو عليهم لي زامبو نيت دي سوبفونسيون تو سامبلومون بلا ما ندخلو في الشرح ديال هاد امبو علاش و سوبفونسيون اي تو. عقلوا نتوما بان في لوبتيك برودكسيون لو بي بي كيجينا مناش من لا برودكسيون من لا فالور اجوتي. Ou regardez avec VA égale VA agricole plus VA non agricole كيما عطاوكم لا فالور اجوتي الانواع ديالها خاصكم تجمعوهم باش تلقاو لو بي بي. valeur ajoutée marchande ou non marchande, valeur ajoutée ديال البريمير يعني du secteur primaire ou la secondaire ou la tertiaire ديما كتجمعوهم باش تلقاو le PIB تزيدو les impôts net des subventions. D'accord. هذه la première optique. le PIB كيجينا من la production كنحسبوه من la valeur ajoutée. قريتو aussi في البروميير اني في l'organisation بان ديك la valeur ajoutée كنديروا لها la répartition. donc من هنا كتجي لا دوزيام اوبتيك اللي هي اوبتيك ريفونو. فين كتمشي لا فالور اجوتي؟ regardez PIB égale la rémunération des salariés, les revenus mixtes اللي هما les dividendes, le BE اللي هو l'excédent brut d'exploitation هذاك لو bénéfice ولا لا ريزيرف اللي كتبقى في لونتربريز. هادشي فين كتمشي لا فالور اجوتي بلوس لي زامبو ديما بلوس لي زامبو نيت دي سوبفونسيون. دونك الطريقه الثانيه باش نحسبوا لو PIB هي فين كتمشي لا فالور اجوتي rémunération des salariés, revenus mixtes, excédent brut d'exploitation plus les impôts nets des subventions. دابا سؤال واحد اخر الناس ملي غنفرقوا عليهم لي revenus اشنو غادي يديروا بهم؟ لي ديبونس. من هنا كتجي لوبتيك ديبونس PIB شنو كيساوي. شنو هما الانواع ديال لي ديبونس اللي كاينين لي دي سي اف لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال غنشوفوها من بعد نهضروا عليها. كاينه الاف بي سي اف ولا فارياسيون دو ستوك اللي هي لانفستيسمون وكاين لي زيكسبورطاسيون و لي امبورطاسيون. هاد لا فورمول نقدروا نجيبوها كما قلنا من هذه اللي قبل منها من ليدي ديال انهم ملي كنديروا لا ريبارتيسيون كنعطيو للناس لي ريفونو كيصرفوا هذوك الفلوس يا اما كيديروا بهم كونسوماسيون فينال ولا كيديروا بهم استثمار. D'accord. ولا كاين aussi les exportations les importations. هاد لا فورمول aussi كتجي من ديك ليدي ديال l'équilibre
sur le marché des biens et des services اللي قريتوها في الدرس ديال le circuit économique. L'équilibre sur le marché شنو عندنا les ressources égale les emplois. شنو هما les ressources la production nationale و les importations كيكونوا من جهة ومن الجهة الأخرى les emplois فيهم جميع أنواع الكونسوماسيون consommation finale consommation intermédiaire فيهم ال FBCF و la variation de stock وفيهم لي زيكسبورطاسيون. هاد لا فورمول غير كنقادوها شي شويه كنديرو فيها ما بغيتش نزيدها لكم حتى هي هنا شويه ديال الحساب نجيبو لي زامبورطاسيون من هاد الجهه كيوليو فيهم الموا هذيك لا كونسوماسيون انترميديير كنديوها حدا لا برودكسيون ناسيونال ملي كنديرو برودكسيون موان كونسوماسيون انترميديير كتعطينا لا فالور اجوتي هي هادي ديال لو بي بي. D'accord? Donc, هادو les principales formules pour le calcul du PIB. منين كنحسبوا ال PIB نقدروا نحسبوا به حاجات اخرين. À partir du PIB on peut calculer aussi le PIB par habitant. الا بغينا نعرفوا تقريبا المستوى ديال لو نيفو دو في في واحد البلاد كنقدروا نشدوا لو PIB ديالها ونقسموه على لا بوبولاسيون توتال نشوفوا تقريبا كل فرد من هاد لا بوبولاسيون شحال غادي يجيه من لو PIB بلس هذاك لو PIB par habitant كيكون طالع بلس هذا تعني بان مستوى ديال الحياه في هذاك لو بيي راه مزيان. كاين اوسي وهذا مهم بزاف اللي هو لو طو دو كرواسونس. كنبغيو نعرفوا واحد الاقتصاد من عام لعام واش زاد واش نقص شنو دار اش كنديرو كنشدو لو بي بي هذا اصلا سي ان طو دو فارياسيون. طو دو فارياسيون راكم كتعرفوه سي تي 1 موان تي 0 سور تي 0 فوا 100. ملي كنحسبوا لو طو دو فارياسيون ديال بي بي كيتسمى لو طو دو كرواسونس. في الامتحان راه كيسطروا لكم عليه وكيقولوا لكم نومي سميوه. منين تلقاو هذيك الحاجه اللي قالوا لكم نومي راه هي لا فارياسيون ديال لو بي بي كتقولوا سي لو طو دو كرواسونس. كنشدو بي بي 1 يعني بي بي جديد ديال السنه الجديده كنقصوا منه لو بي بي 0 قديم على بي بي القديم فوا 100. هنا كاين دو بوسيبيليتي هاد لو طو يا اما كيخرج بوزيتيف الا كان البي بي الجديد كبر من القديم اوتوماتيكمون غيخرج بوزيتيف. هنا غادي نقولوا بان لا ريشيس كريي ا اوغمونتي. داكوغ وإلا مشى حتى خرج نيجاتيف يعني ان البي بي الجديد صغر من البي بي القديم ديك الساعه غادي نقولوا بان لا ريشيس كريي ا ديمينوي. فوالا دونك بالنسبه للمغرب ديما كيكون عندنا اون اوغمونطاسيون واخا تكون صغيره 2% 3% ديما كتكون عندنا اون اوغمونطاسيون دو لا ريشيس كريي من عام لعام. فوالا دونك اون تو هادشي اللي فريمون ضروري تعرفوه بور لانستون على لو بي بي. نمشيو les agrégats de revenus mesure le revenu d'une économie. Donc une économie بحال ملي كنقولوا لي بيرسون كل واحد عنده ريفوني حتى ليكونومي نقدروا نحسبوا لها لو ريفوني ديالها. كاينين جوج كاين لو ار ان بي لو ريفوني ناسيونال بروت. شنو هو منين كيجينا هاد لو ريفوني كيجينا من لو بي بي بلس لي ريفوني اكستيريور نت. شنو هما هاد لي ريفوني اكستيريور نت؟ اولا ريفوني راها فيها لي ريفوني دو travail et les revenus de propriété. au cas où بغيتوا لكم تحسبوها ولا شي حاجه خصكم تكونوا عارفين ملي كنقولوا ريفوني فيها اي مدخول ديال العمل واي مدخول ديال شي ملكيه. مثلا شي واحد عنده شي دار ولا كاريها تياخذ عليها الفلوس شي واحد تيخدم كيتخلص دونك ريفوني دو travail et revenu de propriété. هاد لي revenus ils sont extérieurs net يعني انك ناخذ en considération les revenus reçus du reste du monde اللي كيدخلوا للمغرب من الخارج وكنقصوا منهم لي revenus versés au reste du monde. داكشي علاش كنسميوها نت. داكوغ دونك حتى كنحسبوا لي revenus اللي دخلوا للمغرب ناقص لي revenus اللي خرجوا. المهم هنا سي كو لو ار ان بي لو revenu national brut هو لو بي بي زائد لي revenus extérieurs net. داكوغ وكاين le deuxième type de revenu اللي هو le RNBD le revenu national brut disponible. هذا فيه الداخل هذا هو اكبر حاجه كاينه في لي زاغريغا هو لو RNBD فيه الداخل لو RNB بلس حاجه اخرى اللي هي لي ترانسفير نت دو ليكستيريور. كاين ترانسفير يعني فلوس اللي كيدخلوا واللي يخرجوا للمغرب بلا ما يكونوا revenu de travail ولا revenu de propriété. دونك الا لاحظتوا هنا غادي نزيدو نفصلوا هاد لا فورمول لو ار ان بي شنو كيساوي.
كيساوي البي بلس لي revenus net de l'extérieur اللي قرينا الفوق، وغادي نزيدو عليهم لي ترانسفير نت دو l'extérieur، وهاد الجوج ار ان او و تي ان او غنجمعوهم. دونك الار ان بي دي غتولي لا فورمول ديالو هي لو بي بي بلس لي ار تي ان او لي revenus et les transferts nets de l'extérieur. هاد لا فورمول كتبين لنا لا ريسورس، يعني لو ار ان بي دي لو ريفونو ديالنا منين جا من البي بي، من لي ريفونو و لي ترانسفير. كاينه اون اوتر فورمول ديال ار ان بي دي اللي هي ديال لي زامبلوا، فين كيمشي هاد لو ريفونو شنو كنديرو بيه؟ دي سي اف dépenses de consommation finale و l'épargne، واحد لا بارتي كتكونسوما واحد لا بارتي كتمشي l'épargne. داكوغ، دونك ملي كنقولوا ريفونو كاين الار ان بي، الدراري راه ديما كيركزوا على الار ان بي دي وكينساو الار ان بي، دونك حتى هو حفظوه. ار ان بي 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 مع لي ريفونو اكستيريور كاين فيه غير لي ريفونو، ولكن الار ان بي دي فيه لي ريفونو و لي ترانسفير اوسي، فيه لوبتيك ريسورس و لوبتيك امبلوا. الوغ ديما داك السؤال اللي كيطرحو التلاميذ، مادام بأين فورمول غنحسبو، اللي كيحدد لكم لا فورمول اللي غتحسبو بها هو ليكزارسيس. لقيتي عندك الدي سي اف و ليبارني لو ان بي راك كتخدم بهم، كتحسب بهم الار ان بي دي. لقيتي عندك البي بي والار تي ان او كتحسب بهم. لقيتي عندك الار ان بي كتحسب به. دونك لي دوني ديال ليكزارسيس هما اللي كيحددوا لك اين فورمول غتستعمل. سي بون، دونك جو باس les agrégats de dépenses. Les agrégats de dépenses mesurent la consommation finale et l'investissement des agents économiques. شكون هما les agents économiques اللي عندنا؟ كاينين les ménages كيديروا les dépenses، les administrations publiques حتى هما عندهم les dépenses de consommation finale، كاينين les ISBLM حتى هما، وكاينين les entreprises كيديروا l'investissement. دونك بالنسبه للدي سي اف كنجمعوا كاع لي كونسوماسيون ديال لي زاجون ايكونوميك اللي تيديروا لا كونسوماسيون، بحال لي ميناج، لي زادمينستراسيون بوبليك ولا اي اف بي ال ام. وهاد الدي سي اف نقدروا نطلبوا اننا نعرفوا شحال كتشكل، يعني لا بار ديال الدي سي اف من البي بي. اش كنديروا؟ كنشدوا الدي سي اف كنقسموها على البي بي وكنضربوها في 100. عقلوا على هادي، اي حاجه بغيتو تحسبوا لا بار ديالها تعرفوها شحال كتشكل من البي بي، قسموها على البي بي وضربوها في 100. داكوغ، وهنا في لا ليكتور كنقولوا لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال ريبريزونت ها شحال، مثلا 70 76% على حساب شحال خرجنا في ليكزارسيس دو لا ريشيس كريي. Une autre dépense هي la FBC اللي هي l'investissement national. L'investissement national كيساوي la FBCF plus la variation de stock. D'accord? Donc l'investissement national شحال الاستثمار اللي كاين في المغرب هو la FBCF plus la variation de stock. وانطلاقا من هاد la FBC on peut calculer ce qu'on appelle le taux d'investissement. نعرفوا عاوتاني شحال كيشكل الاستثمار من لو بي بي ديالنا. نفس القاعده نشدو الانفستيسمون اللي هو لا اف بي سي نقسموه على لو بي بي ونضربوه في 100. اتونسيون هنا راه الا خدمتو شي امتحانات اللي شويه قدام غتلقاو لو طو دانفستيسمون كيساوي لا اف بي سي اف سور لو بي بي، وهذه فورمول قديمه. دابا لا فورمول جديده اللي عطاتنا لا كونطابيليتي ناسيونال هي لا اف بي سي سور لو بي بي فوا 100. بالنسبه لا ليكتور ديالها راه كنقولوا l'investissement représente على حساب شحال خرجنا، جينيرالمون كتكون 30% كدا و30% دو لا ريشيس كريي. فوالا، نمشيو لي زوطخ ديبونس. كاين سكون ابل لا دوموند انتيريور. لا دوموند انتيريور سيتادير ليكونومي ناسيونال داخل شنو كتحتاج. كاين دوموند ديبونس دو كونسوماسيون فينال، وكاين l'investissement اللي هو لا اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك. نقدروا نعاودوا نكتبوها دي اي دوموند انتيريور ايغال دي سي اف اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك هي لا اف بي سي. احنا دونك درنا فورمول اخرى. نتوما تشوفوا ليكزارسيس شنو فيه، عطاوكم اف بي سي اف وفارياسيون دو ستوك غتجمعوهم، عطاوكم اف بي سي يعني راهم ديجا جامعينهم، راهم ديجا حاسبينهم. هذه لا دوموند انتيريور. كاينه اوسي لا دوموند اكستيريور. لا دوموند اكستيريور هو داكشي اللي كنحتاجو من الخارج. شنو هو اكس لي زيكسبورطاسيون. كاين سكون ابل لا دوموند اكستيريور نت، تنشدو لي زيكسبورطاسيون ونقصو منهم لي زامبورطاسيون.
ديما ملي كنقولوا نت يعني كنقصوا شي حاجه. دونك لا دوموند اكستيريور نت هي لي زيكسبورطاسيون موان لي امبورطاسيون. كاينه اوسي لا دوموند جلوبال. دونك لو بيي شنو كيطلب في التوتال؟ كيطلب لا دوموند انتيريور اللي هي الدي سي اف والاف بي سي بلس لا دوموند اكستيريور يعني لي زيكسبورطاسيون. انا عاوتاني فسرتها. دوموند جلوبال ايغال دي سي اف بلس اف بي سي بلس اكس اللي هي لي زيكسبورطاسيون لا دوموند اكستيريور. وهذيك الاف بي سي نقدروا تاني نفصلوها نرجعوا لا فورمول ديالها اف بي سي ايغال اف بي سي اف بلس فارياسيون دو ستوك. كما قلت لكم ملي كتفهموا شنو كاين وكتضبطوا لي فورمول كتقدروا تلعبوا بهم. شنو ما حطوا لكم في ليكزارسيس كتعرفوا تخرجوه. كاينه اوسي لا دوموند جلوبال نت. شنو قلت لكم؟ نت يعني غادي نقصوا شي حاجه. دونك لا دوموند جلوبال نت هي دي اي دوموند انتيريور ونزيدوا عليها لا دوموند اكستيريور نت. دونك شنو يعني شنو درنا؟ دوموند جلوبال نت هي دي سي اف. لا دوموند انتيريور شنو فيها؟ فيها دي سي اف. attendez هادي لا دوموند انتيريور هي دي سي اف بلس اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك. ولا دوموند اكستيريور نت هي الاكس موا الام. ها هي. ولا ركزتوا معايا هاد لا فورمول راه هي لا فورمول ديال بي بي على حساب لوبتيك ديبونس. دونك لا دوموند جلوبال نت هي لو بي بي. فوالا. دونك هذا بوغ هاد لي دوموند. غير سيروا معاهم دقه دقه راه غتفهموهم وغادي يجيكم سهل انكم تضبطوهم وتحفظوهم. Alors, on passe au dernier type d'agrégat, agrégat d'épargne, qui mesure la partie non consommée du revenu national. Alors, بحال le revenu ديال أي شخص ملي كناخدو le revenu, كاينة une partie consommée ou une partie épargnée اللي ما كنكونسوميوهاش. La même chose بالنسبة le revenu national. Une partie est réservée à la consommation et une autre partie, ou la partie qui reste, est réservée à l'épargne, c'est-à-dire qu'elle n'est pas consommée. Alors, on calcule le NB, l'épargne nationale brute. من هذا الشرح اللي شرحت لكم دابا شنو هي؟ c'est le revenu moins les dépenses de consommation finale. Donc le revenu ها هو le revenu ديال l'économie c'est le RNBD وكنقصوا منه les dépenses de consommation finale pour obtenir l'épargne nationale brute. D'accord? Ensuite on peut calculer le taux d'épargne. إلا بغينا عاوتاني نعرفوا شحال كتشكل ليبارني من لو بي بي من لا ريشيس كريي كوم دابيتود كيما ديجا قلت لكم كنقسموا ليبارني على لو بي بي وكنضربوا في 100. داكوغ. هذا كيخرج جينيرالمون كدا 20% يعني مثلا autour de 25 26 27%. Donc on va dire que l'épargne ou la partie non consommée du revenu représente 26 ou le 27 على حسب شحال خرج لنا في l'exercice % de la richesse créée. D'accord? Ensuite, on calcule aussi حاجه اللي كتنحسبوها وكتطلب la capacité ou le besoin de financement de l'économie. خصنا نعرفوا واحد ليكونومي واش عندها القدره على انها تمول راسها ولا لا ولا عندها عجز في هذا التمويل هذا. الوغ شنو هي الحاجه اللي كتمولنا دونك كي فينانس ليكونومي؟ سي ليبارني ناسيونال بروت. هذيك لا بارتي نون كونسومي هي اللي كتمكننا من اننا نديروا لي انفستيسمون داكشي اللي خاصنا، ولكن كنزيدوا عليها الا كانوا دي ترانسفير نت اون كابيتال. دونك دي ترانسفير يعني هادو فلوس اللي كيدخلوا للمغرب داكوغ ولا ونت يعني يا اما كيدخلوا ولا كيخرجوا. اش كنديروا بحال اللي ديجا درناها مع لي ريفونيو لي ترانسفير كنشدوا les transferts en capital reçus du reste du monde moins les transferts net en capital versés au reste du monde. Donc تخرج لنا هذه les transferts net en capital هما ديما صراحه كيكونوا قلال يا اما كيكونوا زيرو ولا كيكونوا قلال ولا كيكونوا كاع موان دي فوا ولا. دونك هما كيعطيوهم لكم في ليكزارسيس نتوما غير كتحسبوا بهم هنايا. موالا اف بي سي اللي هي لانفستيسمون، يعني هنا بيسكو هادو ما كيكونوا زيرو ولا كيكونوا قلال بحال كنقارنوا لي بارني مع لانفستيسمون. واش لي بارني كافيانا باش نمولوا لانفستيسمون؟ وراكم عارفين بان لا اف بي سي هي لا اف بي سي اف بلس لا فارياسيون دو ستوك.
عطاونا لا اف بي سي غنخدموا بها بحال هكا، عطاوكم الاف بي سي اف الفارياسيون دو ستوك غادي ديروا هنا ناقص تحلوا لا بارونتيز وديروا اف بي سي اف بلس فارياسيون دو ستوك وتسدوا لا بارونتيز. الوغ هاد لو كالكول كاينين دو بوسيبيليتي. Si l'épargne est supérieure à la FBC يعني l'épargne كبر من l'investissement، شنو كيعني هاد الشيء؟ ان الفلوس اللي عندنا كيمكنونا اننا نمولو الاستثمار وكيشطنا الفلوس. دونك l'économie dispose d'une capacité de financement، الفلوس كافيين، on est capable de financer notre investissement. ولكن le problème c'est que فهاد الحالة راه هاد الكالكول اللي غنديرو غيخرج لنا بوزيتيف. capacité ou besoin de financement فاش غتحسبوا بهاد لا فورمول هادي غيخرج لكم بوزيتيف. ولكن si l'épargne nationale brute est inférieure à la FBC صغر من الاستثمار، l'économie souffre d'un besoin de financement، يعني ان هاد الفلوس هادو اللي عندنا ما كافيناش باش نمولو هاد الاستثمار هذا. داكوغ دونك في هذه الحاله اوتوماتيكمون هذا الحساب هذا غيخرج لنا نيجاتيف وغنقولوا بان ليكونومي سوفر دان بوزوان دو فينانسمون دو ونقولوا شحال خرج لينا. داكوغ دونك فوالا هاد لا كيسيون راه كتحط في الامتحان وكتطلب اوسي دونك لو كومونتير ولا لا ليكتور ديالها. اي تو بور سيت فيديو، جيسبر تكونوا قدرتوا تتبعوا معايا لي ديفيرونت ايتاب. لي زاغريغا كما قلت لكم راهم ساهلين، خاص غير تفهموا تحفظوا لي فورمول او ديروا بزاف ديال لي زيكزارسيس. دونك حاولت فريمون نبسط لكم، راه ما كثرتش عليكم، ما درت لكمش لو كور كامل، حاولت نعطيكم ديريكتومون les différentes formules. Donc merci pour votre attention et à une prochaine vidéo ان شاء الله.